الحظ يلعب دور بحياتك؟ طبعا اكيد الحظ يلعب دور. بمناسبة الحظ، طبعا اني بالعيد كنت بنفس المول، كنت توني طالعه، التقيت بيك واخذت لقاء وياك. وسبحان الله اليوم جيت بالصدفه. الحمد لله. التقيت بحضرتك وكنت اتمنى اشوفك طبعا. ربي يحفظك ان شاء بعدين الله. ورا فترة يعني طش اللقاء واني كيفت بيه زين، حكينا بانه انا غار على زوجي واحبه، وحتى سويناها للمزحه انا وياك، قلت اذا تزوج علي من انطيتني الحلقه، قلت اخت له كان موجود يباوع علينا ويضحك واولادي موجودين. جيك يقول لك بقانون كذا من قانون العقوبات كذا، هاي لازم تحال وتتعاقب لان تهدد رجلها. زين جوني بالقانون يعني بالماده كذا. انا وياك كنا نشاقه وزوجي واقف يضحك واولادي يضحكون. زين انتم من دخلتوا بالقانون كذا من العقوبة كذا من كذا. زين يا ماما، انت ذاك يوم صرت بفلوس البابا.